يابا حتى نسوي لكم سولتد كراميل بوب كورن او شاميه بالكراميل مثل السينامات. ايش راح نحتاج؟ اول شيء راح نحتاج شاميه. ما عندي هاي الشاميه العاديه، بس عندي هاي شاميه من مايكرويف تشتغل، اي شاميه تشتغل عادي. فراح اخذ هذا الكيس اني واخليه بالمايكرويف الى ان يستوي تماما. بالبدايه راح نجيب جدر كبير احسن حتى الطبخه مالتنا تصير شويه سهله. بالجدر راح نخلي نص كوب شكر، وراح نضيف فوقاه همنا ربع كوب مي، ونخليهم يغلون على نار هاديه الى ان كل المي هذا يتبخر. نسوي هنا ويت كراميل، يعني كراميل مبلل. اكو دراي كراميل ما احبه، بس هذا انا اعتقد انه احسن واسهل. نعلي النار على اعلى شيء تقريبا حتى كل البخار هذا من المي يطلع، ولا تحركوه هوايه، بس تحريكه واحده بالبدايه وتعوفوه. واذا حركناه راح يشكر. ليش؟ لان راح يصير عندنا كريستلايزيشن. شلون راح يصير؟ من نخلي الخاشوقه مالتنا ونخلط ونشيلها، هذا الشكر على الخاشوقه راح يجمد. نرجع الخاشوقه ونخلط مره ثانيه، راح يشكر عندنا الشكر. هالمرحله هاي يراد لها شويه قوه قلب. لازم الشكر مالتنا شنو يتكرمل ويطلع لونه ذهبي مو بني. اذا بني راح يحترق ويطلع بيه مراره ما طيبه. بسرعه نضيف فوقها كميه الزبده ونحرك كل زين بحيث الزبده تذوب كلياتها ويا الشكر، يتمازجون اثنيناتهم، وراح يصير عندنا فقاعات هوايه عادي مو مشكله. وليش نخلي زبده؟ الزبده راح تخلي عندنا الكراميل هش هيك من ناكله يتكسر وما يلزق بايدينا. وحتى نزيد من الهشاشه مال الكراميل ايش راح نخليه؟ خاشوقه صغيره بيكنج باودر، وراح نحرك بسرعه بسرعه بسرعه. راح تلاحظون انه الكراميل يبدي يفور ويطلع عندنا بيه فقاعات هوايه. هو هذا نريده. راح نطبخه تقريبا 10 ثواني، وبسرعه نجيب الشاميه مالتنا ونطفي النار ونصبها كلياتها فوق الكراميل. وهسه لازم نحرك على السريع نغطي كل الشاميه بالكراميل حتى شنو؟ ما يحترق الكراميل ونحافظ على هذا اللون وعلى هذا الطعم. طبعا ها نسينا فد شغله مهمه واللي هي الملح، لان هو ذا سولتد كراميل، كراميل مملح رشتين صغار. هسه يقول لك ايش قاعد تخلي ملح؟ والله ترى هذه مو هوايه، بس هو بالكاميرا بينه هوايه. ونقلبهم كل زين. نجيب صينيه الدولمه الاثريه نخليها على الميز، وراح نجيب الجدر اللي مليان بوب كورن ونخلي البوب كورن وين؟ بالصينيه. بالسباتولا. ايوه شلون كلمه حلوه. ندوس عليها شويه هيك بس نفتحها حتى شنو؟ تبرد باسرع وقت ممكن. وراح نخليها تبرد تماما. بردت تماما. باعوا شلون صارت؟ كلش كريسبي. راح نكسرهم دول شويه شويه. صحن التقديم. يا وين هسه عندنا شنو احلى فقره راح نجربها. واو واو، كلش هشه وما يلزق الكراميل بالايد. تشوفون شلون اخذناها بيكنج باودر؟ تشوفون شلون هشه؟ يا سينما في مال عيني. شوف لي فيلم.